أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفي باكستان يقول حاكم الشؤون الأفغانية سردار أحمد شكيب إن حكومته ليست متورطة في أحداث العنف في باكستان. وقال السفير الأفغاني في كلمته أمام ندوة بمعهد الدراسات الإقليمية بإسلام آباد إنه من الممكن أن تعبر بعض العناصر الحدود، لكن ليس للحكومة الأفغانية أي دور في ذلك. لا نريد عدم الاستقرار في باكستان لأنها وطننا الثاني. وحول سؤال حول تواجد حركة طالبان الباكستانية في أفغانستان، قال السفير الأفغاني إن هذه القضية ليست جديدة وأنهم سيحاولون إيجاد حل للقضية من خلال الحوار. ونشر عدد من أعضاء حركة طالبان الأفغانية مقاطع فيديو وصور لوزير الخارجية أمير خان متقي وهو يركب دراجة نارية في شوارع كابول ليلا على حسابات التواصل الاجتماعي. ورحب العديد من طالبان بذلك قائلين إن هناك سلاما في المدينة وأن الوزير يتجول بنفس الطريقة، لكن بعض أنصار طالبان انتقدوه ووصفوه بأنه عمل غير ضروري. توقيع اتفاقية لبدء الرحلات المباشرة بين أفغانستان وقطر. وقعت كل من أفغانستان وقطر اتفاقية جديدة تهدف إلى تدشين رحلات جوية مباشرة بين البلدين في خطوة استراتيجية لتعزيز التعاون في مجال الطيران وتسهيل حركة المسافرين والبضائع. وتم التوقيع على الاتفاقية من قبل نائب وزير النقل والطيران المدني الأفغاني السيد عبد السلام حيدري، ومن الجانب القطري القائم بإغمال هيئة الطيران المدني السيد محمد فالح الهاجري بحضور وزير النقل القطري السيد جاسم بن سيف السليتي وسفير الإمارة الإسلامية الأفغانية في الدوحة الدكتور محمد نعيم. وتهدف هذه الاتفاقية إلى تعزيز الروابط الاقتصادية والتجارية بين البلدين وتقديم تسهيلات للسفر المباشر. قال المولوي عبد الكبير نائب رئيس الوزراء للشؤون السياسية خلال لقائه مع أساتذة مدرسة مطا هاشمية بمديرية حصة أول في ولاية بنشير إن الإمارة الإسلامية تهتم بحل مشاكل سكان بنشير اهتماما خاصا، كما إنها ستقوم بتوفير التسهيلات اللازمة لحل مشاكل هذه المدرسة في حصة أول بولاية بنشير. اتفاقية تاريخية بين أفغانستان وتركيا لإنشاء مصنع أسمنت في جوزجان وتوفير آلاف فرص العمل بحضور نائب رئيس الوزراء للشؤون الاقتصادية الملا عبد الغني برادر أخند وسفير تركيا في كابول. وقعت وزارة المناجم والبترول عقدا مع شركة 77 التركية لإنشاء مصنع لإنتاج الأسمنت في منطقة يتيم طاق بولاية جوزجان بقيمة 476 استمسارية تصل إلى $1,000,000. وفي سياق مراسم التوقيع أشار وزير المناجم والبترول إلى توقيع الوزارة عقودا بقيمة $476 مليون مع عدة شركات في مجال إنتاج الأسمنت. من جانبه أعرب السفير التركي جنك أونال عن سعادته بإطلاق هذا المشروع، مشيدا بمساهمة الشركات التركية في الاستمسار داخل أفغانستان، واعتبره بداية مشجعة لمزيد من الاستمسارات التركية في البلاد. ويذكر أن مصنع يتيم طاق لإنتاج الأسمنت من المتوقع أن يوفر بعد اكتماله إنتاجا يوميا يبلغ 3000 طن، بالإضافة إلى توفير فرص عمل مباشرة لأكثر من 1200 شخص. بحسب وسائل إعلام أوزبكستانية، وصل ويبيك أسمانوف سفير أوزبكستان الجديد لدي أفغانستان إلى العاصمة الأفغانية كابول،
وباشر السيد أسمانوف أعماله بشكل رسمي. كان يعمل السيد أسمانوف منصب سفير أوزبكستان لدى مصر وباكستان سابقا.